قصة قصة قصة. حياكم الله شباب، شلونكم؟ شلون الصحة؟ اليوم راح نسوي لكم فتة، تمام؟ فتة لبنانية، لبنان، سوريا، تمام؟ ايا كان يكون. طبعا كل ما اشتري صدرية تنقطع منها. طبعا هسه امي خيطتها بس عكسي. المهم هسه حنبلش لكم بالمكونات، عجلوا قبل قبل. اول شيء نجيب اللبن، تمام؟ نخليه لبن، وراها الراشي، يا كمية من الراشي. نجيب دبس الرمان، الدبس، دبس الرمان، حلو، تمام، كمية زينة على مود الطعم يطلع كلش طيب. okay، هذا واحد، تمام. اجيت هيك اسوي لها ذوقه. هسه نبلش عندنا بالبهارات، تمام. اول شيء شوي كمون، تمام، خاشوقة كمون، تمام، شوي بيها طعم اريد يصير. اثنين كمون، تمام، اثنين، وحدة نعناع، تمام، على مود الطعم لا يتخربط عندنا. حلو الكلام. الملح نخلي كمية كلش زينة، تمام، هالقد كافي بالنسبة إلي أشوف. حلو. وهسه نجيب الخفقة مالتنا ونخفق شباب، نخفق المكونات. نحط عندنا الباذنجان والفنجر ومالت الفتوش الخبز. هسه نخلي الحمص او اللبلبي والمي مالته شوي. بعد ما شوفتكم المكونات اللي خليتها، الباذنجان، البوتيتا، تمام، الخبز مال فتوش، تمام، والحمص. هسه نخلي الصلصة مالتنا. شباب بعد ما خلينا المكونات، تمام، وصفيناها كلها، هسه شنو نجيب الحمص. بعد ما صفطنا، تمام، الحمص، هسه الخبز اللبناني يرش على الجوانب. زيت زيتون بلدي، تمام، يرش 100 من الصنوبر او اللوز، شوية دهن زيت زيتون، تمام، يتفرقع بسرعة، يصير لونه أشقر، تمام، يتخلى فوق هاي الرش. شوية من الكرفس للتزيين، تمام.